السلام عليكم شباب بخير لاباس. انا اليوم درنا البارح هذاك في لابليكاسيون ديال زوم درنا الكور ديال موفمون دو روتاسيون دان سوليد اوتو دان اكس فيكس. اليوم غادي نحاولوا غير نخدموا هذاك نعاودوا الكور. المهم انا باش نعاودوا قلت انا نديروا فيديو باش يتبع. اذا اول حاجه غادي نهضروا على لابسيس اونغولير ولا فيتيس اونغولير ولا اكسيلراسيون اونغولير. هاد l'abscisse angulaire ou la vitesse angulaire قريناهم لام فيت في البروميير اني سيونس que ça soit science math ولا science physique science اكس. مزيان. بالنسبه هنا اذا ملي كنقولوا مثلا تنتقل لينا واحد لو كور من بوين ا لبوين ام، دار واحد لاك ودار لينا واحد لونغل. هاد لونغل هادي كنسموها لابسيس اونغولير، وهاد لاك كنسموه لابسيس كورفيلين. هذا كورفيلين وهذه اونغولير. مزيان. هنا هاد لابسيس اونغولير اللي هي عباره عن لونغل اللي هي اون راديون، وهذا لابسيس عباره عن اون ديستانس اللي هي اون متر. لا ريلاسيون انتر لي دو زابسيس هي هذه. اش كتقول لنا؟ كتقول لنا ان لابسيس كورفيلين ايغالا R fois l'abscisse angulaire. وهنا غادي تسولونا استاذ هنا ام وهنا ام وهنا راديان، علاش هاد ام فوا الراديون كتساوي لنا؟ كنقولوا ان الراديون واحد اليونيتي اللي عندها فابل يونيتي devant le mètre. يعني المتر هو كيكون عنده هو plus fort que le radian. غنهضروا دابا على الفيتيس اونغولير. شنو هي الفيتيس اونغولير؟ لا فيتيس اونغولير هي كنقولوا لها هي تيتا بوين. غادي نحط حدايا هنايا كتشوفوا معايا ياك، هي تيتا بوين. هاد تيتا بوين هي الديريفي ديال تيتا دوفون دي دو تي اون فونكسيون دو دي دو تي. كنسموها هادي اولا كنا نسموها في العام فايت اوميغا. لا فيتيس اونغولير l'unité ديالها هي الغاديون بار سكوند. l'unité ديالها توجور هي الغاديون بار سكوند. مزيان. عندي هنا لا فيتيس لينيير. لا فيتيس لينيير هي هذه. لا فيتيس لينيير اللي كتشوفوها فيتيس لينيير هي في اللي هي دي دو اس سور دي دو تي. يعني الديريفي ديال لابسيس كورفيلين اون فونكسيون دو طون. مزيان. هنايا لا ريلاسيون اونتر لي دو بان هاد في ايغال ار فوا تيتا بوين. يعني لا فيتيس لينيير ايغال لو رايون فوا لا فيتيس اونغولير. ها هي لي شي دارو هنايا. عندنا كذلك هنايا ملي كنبغيو نحسبوا لا فيتيس انستونطاني في واحد لو طون، مثلا بين تيتا 2 تيتا بوين 2 اشنو هي تيتا 3 موان تيتا 1 sur T3 moins T1. يعني كنديروا لونكادرومون ديال هذيك مثلا في هذا البوين 2 هذا البوين اي هذه ام اي موان 1 ام اي بلس 1. اذا ام اي بلس 1 يعني تيتا اي بلس 1 موان تيتا اي موان 1 على تي اي بلس 1 موان تي اي 2. هذيك هي كتساوي لنا هنا عطاوها لنا هي 2 طون. هي هذه، ولكن ديما نخدموا حنا بهذه احسن. واضح؟ مزيان. عندنا لاكسيليراسيون. في لاكسيليراسيون كنرمزو لاكسيليراسيون بتيتا دو بوين اللي هي الديريفي ديال تيتا بوين اون فونكسيون دو طون، واللي هي الديريفي ديال اش؟ ديال ديريفي كاري ديال تيتا سور دي تي او كاري. يعني الديريفي سكوند ديال تيتا. هذه لونيتي ديالها هي الغاديان بار سكوند او كاري. اوتوماتيكمون كاين عندنا ا هنا ا فيها دو فونكسيون. فيها ا تي fois U plus AN fois N. في le repère de freiner. في le repère de freiner. هاي في le repère de freiner. هاد AT شنو هي AT؟ هي دي دو في على دي دو تي. وشنو هي في؟ في هنايا هي R fois تيتا
إذا عوضنا هنا في ار تيتا ملي غندخلو دي غتولي لنا هي ار فوا دي دو تيتا سور دي تي هي تيتا دو بوان شتي ار فوا تيتا دو بوان باغ كونطخ ا تي هادي ا ان هادي باردون هنايا ا ان هي في او كاري سور ار وشنو هي في او كاري هي ار فوا تيتا بوان هي ار او كاري فوا تيتا بوان او كاري سور ار اختزل ار مع ار غتبقى لنا ار فوا تيتا بوان او كاري واضح هنا مزيان حطينا هادو دابا غادي ندوزو البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك يعني هنا هذا هو بحال لا دوزيام لوا دو نيوتن اول حاجه غنذكروا بلو مومون دي فورس قبل ما نهضروا على مومون دي فورس نديروا واحد الغابير ديال سي كوا مومون دي فورس عندنا واحد لا فورس ياك نقولوا مثلا كاينه هنا هذه اف نقولوا هذا هو لو سونس ديال الموفمون هذا هو دلتا ياك لو مومون دلتا ديال اف égal plus ou moins f fois d. D, c'est la plus petite distance qui sépare l'axe de rotation et la ligne d'action de la force. C'est-à-dire la ligne d'action de la force. Ou l'axe de rotation. Donc, cette compte perpendiculaire, la plus petite distance, il est perpendiculaire. Fait le cas, il y a R. Donc, fait le cas, il y a R. Donc, il y a le moment delta de F égale à F fois R. Le sens de F qui est positif, il est le même sens, il est كنديرو F. حتى هنايا في هذا المثال هذا زوين حتى هو عطاونا هذا هو لاكس دو روتاسيون عطاونا هذه لونغل تيتا عطاونا هذه اف اذا ها سميتو ها لا لين داكسيون ها البيربونديكولار كنقلب على البيربونديكولار كي باس باغ او هو هذا شتيه ها هو دونك هذه هي لا ديستانس دي هي هذه اللي غنديرها بالفيولي هي هذه هي لا ديستانس دي شتيها دونك هاد لا ديستانس دي اش كتمثل هاد الزاويه خدينا هاد المثلث قائم الزاويه اش كتمثل ليه كتمثل الكوسينوس اذا هنا في هاد لو كا غتولي عندنا وعندنا لو سونس موفمون اللي غادي في لو سونس اذا ام دلتا ديال اف هي اف فوا دي وشنو هي دي هي هاد لا ديستانس اللي هي شحال هنا هي او اش اللي هنا او اش اللي كتكون عطاونا مثلا هاد لا ديستانس غنقولوا مثلا دي هي هنا غنعطيو نعوضو هنا ب او اش هاهي الا كانت عندنا لونغل الفا مثلا عندنا هاد لونغل هادي هاد المسافه او جي مثلا نقولوا هاد او جي عندنا نقولوا هي دي هي او جي كوس الفا مثلا ولا فهمنا على هادي مزيان بالنسبه l'énoncé ديال principe fondamental de la dynamique اش كيقولنا la somme des moments des forces extérieures qui s'exercent un solide en rotation autour de l'axe fixe est égale au moment d'inertie des solides multiplié par son accélération angulaire. يعني هاد la somme ديال les moments ديال chaque force exercée sur ديك le corps اللي كيدير la rotation autour d'un axe fixe égale G delta fois θ de point G delta ديال les moments هاد les moments هما هادو عندنا بحال هاد لو كا عندنا مثلا G delta ديال une tige اللي هي d'axe à son extrémité يعني في الاخر ديالو هي 1 3 mr à la puissance 2 ملي كيكون l'axe au centre هي 1 douzième mr au carré بالنسبه للبالون بلان هي 2 sur 5 mr au carré plus بالنسبه للديسك او cylindre plein هي 1 demi mr au carré بالنسبه للانو دو cylindre vide l'anneau ou la cylindre vide est égal à mr au carré. C'est des relations à retenir. ماشي كنحفظهم بطبيعة الحال اللي كيتعطاونا حنا دي دوني اولا كيقول لك حسب جي دلتا بالكالكول مزيان غندوزو لي زيكواسيون اورير مزيان لي زيكواسيون اورير عندنا هنايا في هذه تيتا الا كانت تيتا دو بوين ايغال ا كونستانت implique كتشوفوني الشباب فوالا implique كأن دي دو تيتا حتى هي تيتا اش بوين سور دي تي حتى هي كونستانت
يعني أن θ point une fonction affine أو لا linéaire اللي هي θ de point أقولوا لي هذه fois t plus واحد l'angle اللي dépend ديال واحد la vitesse اللي dépend de la vitesse initiale θ point 0 مزيانة هذه مزيان ندوزو par intégration par intégration يعني اش بغينا الا كانت θ كتساوي كونستانت فإن θ de t égale à 1 demi θ de point au carré fois t θ point fois t au carré plus θ point 0 t plus θ 0 هذه كنسموها لا دوزيام ايكواسيون ديال سميتو ديال الموفمون l'équation du mouvement ديال mouvement de rotation autour d'un axe fixe. Très bien. مزيان حنا دابا في هاد لو كان نديرو هاد ليكزرسيس اللي هو مزيان اذا هنا في هاد ليكزرسيس اش عندنا قال لك اكزرسيس دونترينمون كتشوفوا هنا فوالا مزيان هنا تنصيفطوا لكم صفهم قال لك un corps S de masse M1 égale à 0,8 kg est attaché à une courbe inextensible et de masse négligeable. La corde est enroulée sans glissement sur la poulie de rayon R égale à 10 cm et de masse M2 égale à 0,2 kg. La masse de la poulie. La poulie est en mouvement de rotation autour d'un axe fixe delta. En appliquant la deuxième loi de Newton sur la courbe, sur le corps S, trouvez l'expression de T. هنا عندنا السؤال الأول l'expression de T. عندنا أول حاجة كنديرو le système étudié. هو le corps S. كنجيو تاني كنديرو bilan des forces. لكن تشوفوا معايا مزيان bilan des forces كاين عندنا deux forces exercées لأن هنا في لو كا إلا بغينا نرسمو الشكل عندنا هذا هو لو كور عندنا هادي تي وعندنا هادي بي يعني شحال من هذا دو فورس إذا عندنا الأولى بي poids du corps وعندنا T tension et que tu fais tension de fil de la corde مزيان فوالا هنايا حطينا الفورس نعتبرو واحد الغوبير يعني الغوبير غناخدو هو هذا ندير هنا اكس اي مزيان دونك هنا الغوبير اللي غادي ناخدو اذا الغوبير ناخدو غوبير غاليليان اذا هنايا selon ولا d'après la deuxième loi de Newton. عندنا la somme
des forces extérieures égale à MHG. مزيان إذا شكون هما لي فورس عندي جوج بي بلس تي égale à MHG. مزيان فوالا. إذا هنا نديرو لا بروجيكسيون sur OX. غتولنا PX plus RX égale à MAX. كي دايره بي مع اكس باراليل و ميم سونس، اذا هي نفسها هي بي. وكي دايره تي عندهم باراليل مي لو سونس اوبوزي، اذا موان تي ايكالا ام ا. نديرو هنا اش جي كاع باش يبان لنا سي بيان. اذا الا بغينا تي ديريكتومون، تي هي نجيبو هادي هنا ندو هادي هنا تولي لنا بي موان ام ا جي. وهنا ديما غادي نحط الى ام، هنا راه ام ان لان هادي هذا هو لو كور ام ان. ها هي ان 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 صافي مزيان. هنا هي ام ان فوا جي موان ام ان فوا ا جي فاكتوريزي ب ام ان فاكتور ديال جي موان ا جي. هادي هي تي، حنا حطينا تي تري بيان مزيان. ندوزو للبارتي السؤال الثاني. السؤال الثاني اش قال لنا في السؤال الثاني؟ قال لنا اون ابليكون، السؤال الثاني سالي لنا هذا، en appliquant la deuxième loi, le principe fondamental de la dynamique sur la poulie, trouver l'expression de T, il y a quelque chose, trouver l'expression de T, T', l'intensité de la force qui est exercée de la corde sur la poulie P. Très bien. عندنا أول حاجة خصنا نرسمو هذيك لا بولي هذا سؤال 2. ياك السؤال 2 حنا مبغيتش نحيدو الأستاذ بروف سفيان العسري، هذا هو اللي دار هاد لو كور ا رومبليغ. دونك خصنا حقوق الملكية نخليو ليه هنا السمية ديالو باش ما نكونوش حنا أنانيين وداكشي. إذا هنايا عندي لا فورس، أنا نرسم ها هو القلم الرصاص عندي، ها هو نرسمو لا بولية الأولى. هي لا بولي مزيان. هنايا عندنا لي فورس، غادي نقولو هادي هي لو سونتر ياك، هي هاديك لو سونس ديال الموفمون هو هذا بوزيتيف. غناخدو هنا هذا هو بي، اذا هنا كاينه تي بريم، ها هي تي بريم مفهوم. هنا هادي هي تي بريم فوالا قادينها سي بيان. دونك بي لو بوا ديال لا بولي ها هو بي هادي باردون، وعندنا هادي ار اللي غتكون الياتوار. المهم ها هي ار بريم مزيان فوالا مزيان. هنا راه عطاونا واحد لا رومارك، هنا قال لك لو مومون دو كوبل، عندنا واحد كوب دو فروتمون دو لا بولي، عندنا واحد مومون ديال الفروتمون. اذا هنا غادي نديرو السؤال سميتو ليكسبرسيون دو تي بريم. عندنا لو سيستيم étudié، ها هو عندنا لو سيستيم étudié هو لا بولي. bilan des forces. في البيلون دي فورس عندنا نسموها دي بي بريم، يلا بي بريم poids de la poulie
R', la réaction de l'axe. وعندنا T', la tension de la corde. مزيان. عندنا واحد couple, عندنا couple de frottement. MC. عندها هنايا تفاهمنا هنا مزيان. غنبداو سيدي هنا ديما كاين هاد لي فروتمون بليس ديك الكوبل ديال لي فروتمون ضروري نديروها. عندنا هنا selon ولا d'après principe fondamental de la dynamique. عندنا la somme des forces extérieures égale à G delta, pardon, باقي ندير مع هاديك G delta fois θ 2 points. نسكت مزيان. هنا دابا غير ليكسبرسيون شنو هي؟ انا شحال من مومون عندي لو مومون دلتا ديال بي بريم بلس لو مومون دلتا ديال ار تشوفوا معايا ار بريم بلس مومون دلتا ديال تي بريم بلس لو مومون دلتا ديال سي avec C égale à G delta θ 2 points. مزيان هنا فوالا. غنبداو عندك لو مومون دلتا ديال بي بريم égale à le moment delta ديال R prime égale à 0. علاش؟ حيت كيديروا من لاكس دو روتاسيون. هذا هو لاكس دو روتاسيون شفتوه؟ هذا هو لاكس كيمروا منه ياك ils sont suspendus avec l'axe de rotation. يعني هنايا il coupe l'axe de rotation. من هنايا قال car leur direction coupe l'axe de rotation. L'axe delta. نقولوا حنا delta. C'est bien. Donc هنا اش بقات لينا؟ بقات لينا لو مومون دلتا ديال تي بريم. نمشيو لهنايا هذه هي تي بريم. هنايا غادي نرسم لاكس داك لا لين داكسيون وهذا هو سميتو. اذا هي هذه دي هنا في هذا لو كا هي شنو هي ار. دونك هنا كتساوي لنا تي فوا ار لان هادو ميم سونس تي بريم فوا ار. علاش؟ لان دي هي في هذا لو كا هي ار صافي. دونك هنا تولي لنا اذا غنعوض في هذه مشات زيرو تبقى لي هذه هي تي فوا ار تي بريم فوا ار بلس ام سي égale G delta θ 2 points. Il a T prime directement. Il y a G delta fois θ 2 points moins MC sur R. Voilà. Mais sur HR. Je sais pas si on peut faire. Voilà. Voilà, c'est bien. نجي نكمل هنا. مازال نزيد نكمل بها شي شويه لان ما نطلبوش ليا اون فونكسيون دو كل حاجه. عندي هنايا جي دلتا هما عطاوها ليا جي دلتا شتيها ها هي غادي نكتبو تي بريم جي دلتا ها هي واحد على جوج ام 2 فوا ار او كاري فوا θ 2 بوين moins MC le tout sur R اللي هي T prime غتولي تساوي لنا 1 demi M2 fois R θ 2 points moins MC sur R. واضحة هنا؟ واضحة. إذا حطينا هادي تري بيان حطينا هادي مزيان. ملي حطينا هادي كاين عندنا سميتو فوالا. ندوزو الأخرى. لا كيسيون الاخرى فوالا. عندنا هنا
عندنا لو سميتو كاتب لينا هنا واحد الجملة مفيدة فين هي واحد فوالا بويسكو سؤال 3 دابا لا كيسيون 3 هي هادي قال لك بينوا لي هاد لا غولاسيون غادي نبينوها لي مزيان اذا تبعوا معايا عندنا عندنا لاكورد inextensible الأولى. عندنا الحاجة الثانية ملي لاكورد inextensible عندنا يعني عندهم البوا ميم بوا، إذا غنقولو أن التي بريم هي التي بريم في هاد لو كا هي التي. مزيان، إذا نعوض تي بريم بلا فالور ديالها هي ان دومي ام دو فوا ار فوا تيتا دو بوان moins MC sur R égale الأخرى شحال خرجت لينا ها هي M1G moins M1AG. On sait que θ 2 points هي toujours هي A sur R. غنعوضها هنا غتولي لنا ان دومي M2 fois R fois A sur R مزيان fois A sur R moins MC sur R égale à M1 fois G moins M1 fois AG. غتبقى لي هنايا ان دومي M2 fois A moins MC sur R. ديما نكون متبع ديما ملي كنكون نشوف مره سمحوا لي نشوف مره في لا ريبونس ديما نشوف مره اشنو طالبين مني شتي ايغال M1 G moins M1 fois AG اللي فيها AG حتى هنا غنديرو AG بطبيعة الحال فوالا اللي فيها A نجيبها في واحد الطرف والاخر ندوزها للطرف غتولي لي ان دومي M2 moins ou la plus M1 fois H pardon là je peux encore تولي هنايا ان دومي M2 fois AG plus M1 fois AG égale à M1 fois G plus MC sur R. هنعمل هنا ب AG facteur les 1 demi M2 plus M1 égale à M1 fois G plus MC sur R. دونك هنايا غنقسم كلشي اذا AG غتولي تساوي لنا M1 fois G plus MC sur R sur M1 plus M2 sur 2. هادشي اللي بغاو هنايا ها هي دونك نأثر هاد لا غولاسيون وندوز للحساب ديال الحساب ديالي غتعطيني في الحساب ديالي غنعوض اذا AG ابليكاسيون نيميريك AG ايغال شحال عندي ام هي 0.8 فوا 9 عطاوها لي ياك 9.81 ها هي بلس اولا موان يعني بلس ام سي غتكون هنا عندي موان هنا ام سي شحال ام سي هي موان هي 0.38 ار هي 10 fois 10 moins 2 sur M1 0,8 plus M2 sur 0,2 sur 2. Fais la calculatrice. Ça va. On dit il y a 0,8 fois 9,81 moins
pardon, moins 0,38 sur 10 fois 10 moins 2 sur 0,8 plus 0,1. عطاتنا تقريبا هي 4 دونك اجي ها هي 4.49 تقريبا هي 4.5 متر بار سكوند مكعب. كنتمنى يكون هاد الكور فهمتو منه شي شويه، نتمنى انني نكون وصلت لكم، ومن غنصيفطو لكم في الواتساب. شكرا.